السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا معانا النهاردة ان شاء الله جاكيت شتوي او سويتر شتوي. ازاي تعملي؟ انا معايا طريقة عمل او قص الجيب اللي هو بيبقى في الجنب. هوريكم ازاي تعملوا المقاس ده، مقاس كبير. يعني انا عملت هنا العلامة، الفيديو ده للمبتدئين. انا عملت هنا علامة او الرسمة المستطيل بتاع الجيب. لو انت مبتدئة هتقولي لي انا اعرف اعمل المستطيل ده ازاي، اعرف المكان بتاعه هيبقى مظبوط ازاي على الجيب او في السويتر او الجاكيت. ازاي تعمليه؟ ده مقاس كبير زي ما قلت لكم. بتيجي من عند الكتف، القماشه بتبقى معاكي مقصوصه لسه. الجيب بتعمليه قبل تركيب السوسته والتقفيل علشان يبقى مرتاح معاكي وتعرفي تتحكمي فيه. هنا انت بتيجي من عند الحده بتاعت الابط او الجيب، الحده بتيجي من عند قصه الكتف ومن الحرف او لجوه زي 2 سم، مفيش مشكله. وبتنزلي 41 سم. يعني بتقيسي من عند الكتف، القماشه لسه معاكي مقصوصه قبل التقفيل، بتقيسي 41 سنتي. 41 سنتي بتروحي عامله علامه صغيره، والعلامه دي يعني بتكون هي المستطيل من الزاويه اللي جايه لبره للجنب من عند التقفيل، مش للامام، لا هتبقى للخلف. العلامه دي بتحطيها بعد ما بتاخدي 41 سنتي. تمام كده، 41 سنتي طول الجيب بقى نفسه. يعني انا هنا عاملاها بميول. العلامه اللي انت حطيتيها، خلينا احنا كده حطينا العلامه بعد 41 سنتي. العلامه دي علشان تشوفيها هي مظبوطه ولا لا، المفروض ان الجيب من عند العلامه دي للجنب بيكون صافي بعد التقفيل 10 سنتي. 10 سنتي هنا اهو. طبعا هنا انا عاملاها 12 سنتي لان انا لسه هقفل ال2 سنتي دول هيبقوا في التقفيل، فكده هتطلع معانا صافي 10 سنتي. يبقى كده النقطه اللي احنا حطيناها مقاسها مظبوط. يعني بعد ما تنزلي 41 تتاكدي المقاس من هنا 10 سنتي، وسايبه انت سنتي او 2 سنتي كمان للتقفيل من هنا، هيبقوا للتقفيل. بتاخدي بقى النقطه اللي انت حطيتيها دي وبتنزلي عليها 15 سنتي. 15 سنتي بتجيبيهم بميول. يعني من فوق هنا قلنا هيبقوا 12 سنتي عشان هي بعد التقفيل بيصفوا على 10. بتيجي بميول وانت رايحه لبره اللي هو الجنب اللي هيتقفل، بميول طالع عليه بالمزوره كده، وتنزلي 15 سنتي وبتروحي حاطه علامه 15 سنتي اللي هو طول الجيب، مقاس كبير. اللي حطينا احنا هنا نقطه وهنا نقطه، بتروحي موصلاهم ببعض زي ما انا وصلت كده. انا وصلتهم ببعض النقطتين. بعد كده بتشوفي قبل ما تحط، يعني انت حطيت النقطه بتاعه الطول، عايزه تتاكدي من المقاس بتاعك مظبوط، ان المسافه هنا اكبر من اللي تحت للجيب. بتجيبي من عند النقطه هنا الزاويه وبتقيسي. طلع معايا هنا 8 سم. هي المفروض بتبقى صافي 6 سم. طبعا احنا سيبنا ال2 سم كمان هنا، هما نفس اللي سيبناهم فوق عشان التقفيل. يعني ده كده بعد التقفيل هتبقى صافي 6 سم. 6 سم من هنا، وهنا 10 سم. كده يبقى المقاس بتاعك مظبوط. بعد التقفيل 6 سم، هنا 10 سم من فوق، لان الجيب بيبقى بميول. بتعملي ايه بعد كده علشان تعملي عرض الشريطه بتاعت الجيب؟ معايا 3 سم عرض. يعني من عند النقطه اللي احنا علمناها هنا بتاخدي 3 سم وتروحي حاطه علامه، بعد كده بتوصليها ببعضها. هنا برضو نفس الكلام، من النقطه اللي احنا حطيناها الاول دي بتقيسي 3 سم وتروحي حاطه علامه. النقطتين هنا اللي هما 3 سم من عرض المستطيل بتوصليهم ببعض زي ما انا وصلت كده. بتروحي جايه في نص المستطيل وحاطه نقطه، وهنا في نص المستطيل بس في الحرف مايل للحرف ونقطه، وبتعملي خط في النص كده بمثلثين. المثلثين دول هما اللي هنقصهم دلوقتي. يا رب تكون وضحت معاكم. الفيديو ده زي ما قلت لكم للمبتدئين. احنا هنا هنقص او هنفتح المستطيل بتاعنا. بنعملها سنه صغيره كده وبنشقها لما لتحت. بتيجي بقى لعند المثلث اللي احنا عاملينه ده، وبتيجي مايله على الجنب ومن هنا على الجنب عشان تعملي المثلث ده هيبقى قالب لجوه مع التقفيل. هنكمل بقيه المستطيل بتاعنا. بتطلعي على الزاويه للحرف بالظبط هنا، وهنا برضه عملناها. لو القماشه دي قماشه شتوي، الخامه دي شتوي تقيل، يعني فيها من جوه يعني زي الدفايه كده. لو القماشه بتاعتك اللي انت هتفصلي عليها خفيفه، يعني بنصح ان انت تحطي فازلين وتطبعيه وبعد كده تشقي، بيخلي القماشه دي لو هي بتنسل تبقى ماسكه نفسها معاكي، ما تنسلش او تبوظ. يبقى احنا كده فتحنا الجيب
بتجيب شريط، احنا قلنا ان المستطيل ده 15 سنتي، بتجيبي له 20 سنتي. المفروض ان الشريط المستطيل اللي هيتركب هيبقى للجيب، بيبقى المقاس ازيد معاكي من هنا ومن هنا، لان لما هيبقى لتحت بتقفلي عليه لازم يكون ازيد. دي بتبقى 20 سنتي. الشريط ده 20 سنتي في كام؟ هنقيس لكم اهو. 20 في 8 سنتي، يبقى هنا 20، حتى هو طالع معايا 21 سنتي، مش مشكله في السنتي زياده. في 8 سنتي علشان تطبقيهم على 2 هيعطوكي 4 سنتي. هنا عاملين معايا 4 سنتي كده في طول ال20 سنتي. هوريكم بقى احنا هنقفل ازاي الشريط ده على الجيب. ومعايا هنا القطعتين اللي هم هيبقوا الجيب. على فكره القطعتين دول انا طلعتهم من حردة الجيرو، يعني القطعتين دول عشان المقاس بتاعي كبير طلعوا معايا من حردة الجيرو. لكن انت لو حردة الجيرو مش هتجيب المقاس بتاع الجيب، بتعملي لهم حتتين تانيين، قطعتين تانيين عادي مفيش مشكله. قطعتين بتوع الجيب الواحده فيهم هتبقى معايا هنا لو 20 سنتي مفيش مشكله، هي معايا هنا جايبه على 18 سنتي. لو هي 20 مفيش مشكله. 18 سنتي في كام الطول؟ طول الجيب او ارتفاعه اعطيني 27 28 سنتي، يبقى 28 في 18. عادي انت ممكن تعمليه 30 مفيش مشكله، وترجعي تظبطيه في 20 مفيش اي مشكله. بس هي دي زي ما قلت لكم علشان هي طلعت من الحرده بتاعت الجيرو فانا اخدتها نستفاد منها ما تترماش. هنا هنقفل الجيب بقى. هنعمل ايه؟ هنا بقى بنعمل ايه علشان نقفل الجيب بتاعنا؟ بتجيب القطعه اللي هي المستطيل دي بتطبقيها، بتبقى معاكي 4 سنتي، بتخلي الحروف جايه لبعضها كده، يعني جايه للمستطيل اللي احنا قصينه، يبقى كده المستطيلين جايين مع بعض، وبتاخدي الحرفين دول مع بعض كده وبتقفلي. بس في التقفيل يعني واحنا بنقفل مش هقفل من الحرفين خالص، من هنا الحرفين مع الحرفين اللي احنا شقينهم دول، مش بنقفل من الحرف مع الحرف، لا ده احنا بنقفل الحرف ده، ولكن ده ما بيبقاش الحرف، لا بتنزلي لتحت عند العلامة. يعني هنا العلامة دي بنحط دي كده معاها. في التقفيل بتجيبي الزاوية دي وتمشي الخط بتاعك مع الخط ده هنا بالحرف هنا كده، وهنقفل مع الزاوية اللي هي بتاعت المثلث ده. هنبدأ الخياطة من هنا وتقفل. خلاص كده احنا قفلنا القطعة بتاعتنا. بس انت بتقفليها الاتجاه بتاعها ازاي؟ الاتجاه بتاعها بيبقى بتحطي الطبقتين دول الشريط في الواجهة بتاعة المستطيل اللي هي داخلة لجوه من ناحية السوستة مش لبره. يعني في التقفيل بتاخدي الجنب، هما دول كده بنسميهم جنبين مثلا، جنبين. انت بتركبي القطعة المستطيل دي مع الجنب اللي داخل لجوه للجاكيت مش اللي خارج لبره، علشان لما بتيجي تعدليه بعد التقفيل بيتعدل معاكي، يبقى هو جاي وشه للجنب من بره، عشان للايد يبقى الاتجاه بتاعها صح. تمام كده. بس احنا هنرجعها تاني علشان انا لسه هركب القطعة دي. القطعة دي زي ما قلت لكم بتبقى فيها دوران كده، يعني هي في القص فيها شبه دوران من هنا، ومن تحت بتكون عدلة عادي، بتخلي الازيد من القماش نازل لتحت عشان ده يبقى مسافة للجيب او للايد، ومن هنا بتخليها يعني 2 سنتي بس طالعة عن المستطيل. بنحط القطعة بتاعتنا كده الطبقات مع بعضها، وهنرجع نثبت عليها زي ما ثبتنا هنا، هنثبتهم مع بعض دول كده من اول الزاوية للزاوية التانية. من هنا من عند المثلث ده بتبدأي خياطة تقفيل، هنقفل، والطبقة اللي هي المستطيل ده في النص بتحط دي فوقها ونقفل.
كده احنا قفلنا القطعة دي، خلينا الدوران هو اللي رايح لفوق. هنقفل القطعة التانية من هنا، بنسويهم مع بعض، الحرفين من تحت والحرفين من فوق، بتبدأي ايه تاخدي القطعتين كده مع بعض. وفي التقفيل زي ما قلت لكم بتبدأي بالإبرة من هنا كده، بتبدأي تنزلي للزاوية التانية دي. كده بعد ما قفلت القطعتين بتوع الجيب، كل ده كده بندخله في الجزء اللي هو المستطيل ده. يعني بنعدل الجيب بتاعنا كده، ودي كده بنخلي الجيب كله يعدل بره او لجوه. والقطعه بتاعت المستطيل اللي هي هتبقى البرواز للجيب برضو بنخليها لجوه كده. هنا بنعدل الجيب بتاعنا. في مثلثين صغيرين هنا لازم دول يكونوا لبره، دول كده بنخليهم قلبين كده، ما بيبقوش لتحت. ودي كده بنتأكد من المقاس بتاعنا هو مظبوط معانا ولا لا. ده كده شكله. هنا الحردة بتاعت الجيرو، ودي كده القطعة بتاعت الجيب طلعت معانا بالشكل ده. احنا محتاجين نثبت، هي كده اتعدلت بس كلها لسه مفكك. بنثبت بقى المثلثين الصغيرين دول، ما بتشدهمش ولا حاجه، يعني ما تروحيش شد دول لتحت عشان ما تبصش، زي ما هي بالظبط بتعدليها بالراحه وبتثبتيها بالخيط. بعد ما بنثبت الحتتين دول بنلف على الجيب نقفله. انا ثبت من تحت، بنيجي من هنا وبنثبت. انا بعمل معاكم بالراحه خالص علشان تبقى واضحه في الفيديو. تمام كده الجيب معانا كده اتثبت. كده هو اتثبت، لكن لسه ما تقفلش الجيب لسه كده هنا مفتوح، احنا هنا لسه هنقفله. بندور على الحروف بتاعتنا دي من هنا بقى بتقفلي دي كده تاني، ندوس عليها تاني. بس بتساوي القطعتين مع بعض في الحروف في التقفيل. كده لو القماشه بتاعتك فيها تنسيل او من النوع اللي بينسل، بتروحي عند الاوفر وبتساوي الحروف دي وبتسرفلي. ما بتنسلش، يعني الخامه دي ما فيش فيها تنسيل ان شاء الله، فمش محتاجه للاوفر. او الاوفر بيديكي تثبيت شويه للخامه. احنا هنا كده قفلنا الجيب زي ما انتم شايفينه. لو حابه ان انت تدور على الجيب، يعني من هنا كده بتدوسي تثبتي عادي ما فيش اي مشكله. حابه تسيبيها على ما هو، وكده شكل الجيب معانا اهو. كده شكل الجيب. يا رب تكونوا استفدتوا، وان شاء الله معايا تفصيلات تانية. هعمل لكم ان شاء الله طريقه عمل الزنط بتاع الجواكت الشتوي، الموديلات الشتوي، وهعمل لكم ان شاء الله
تفصيلة اطفال شتوي. في فيديو تاني ان شاء الله هعمل لكم السويت شيرت الاطفال اللي هو الخامة الشتوي. وده كده الجيب معانا زي ما انتم شايفين. لو انت حابه تدوسي عليه زي ما قلت لك خيط من هنا بتدوسي عليه كده دوران لهنا. حابه تدوسي على الحرف ده اللي هو ده لو انت دوست عليه هيقفل معاكي الجيب من هنا كده. لو انت دوست عليه بيقفل معاكي الجيب هنا خالص. ده بيبقى عايز يتداس عليه قبل تقفيل الجيب وهما لسه مفتوحين، بتقلبيها لتحت وبتدوري عليه. يا رب تكونوا استفدتم ان شاء الله. ومعانا تفصيلات جديده. معاكم ام انس للخياطه والتفصيل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.